شلون شو هالكشخه؟ شكرا شكرا. عليكم السلام يا عيني، تعال يمي، ليش بعيد؟ احتراما لك. شنو؟ احتراما لك. امي وابويا انت، تعال يا عمري. الله يسلمك امي. فدوى لوجهك. الله يسلمك امي، الله يسلمك. عمري، لا تعال، شوف انا مقدره احترامك، على عيني وعلى راسي، okay؟ الله يسلمك، على تدري راسي. شنو؟ انت بقد ابني. على راسي. فدوى لوجهك وسالم راسك، وتدري شنو؟ يعني انت احلى شيء صار وياي. يعني تخيل ولد مثلك وسيم وانيق وجميل وهيك يقول احتراما الك انا ما اصير قريب شكرا عليك. شكرا. شنو اسمك؟ اسمي علاء الدين. علاء الدين، ايش قد عمرك؟ 14 سنة. شاقة. أيوة. لا انت مو بقد ابني، ابني اصغر منك. على راسي. ما مبين عليك. على راسي والله. وقف، تعال، يا مواليد؟ مواليد 2010. صدق؟ شو بسرعة كبرت. والله شو اسوي؟ حلوة النعومة. عادي. حل العالم انت. لا لا، الحمد لله، اشكر، شيء صحة وعافية، مو كل شيء طول. يا عمري، صحة وعافية ان شاء الله. يعني أنا بيني وبينك ايش كم سنة؟ لا، اكبر منك. 28. انا 28 يا الظالم. ما اتذكر والله، بس ما شوف، هستوني هنا كنا متراضين، ترى عادي نتزاعل. لا لا لا. شوية حمزة يقول انت بعيد ما طالع ويانا بالكاميرا. هسه ترى نتزاعل. نعم، انا شنو 28؟ ما اعرف والله، ما ادري. لو تصغرني هسه لو هسه ازعل واعوف حتى الحلقة ما اختمها. اعطيك 24. عافية عليك بطل، زيدها سنة. 25. بطل، عافية عليك. لا. فدوى لوجهك. شنو هاي يا ربي، صحة وعافية. شكرا شكرا. زين، احكي لي شنو هنا يقولون عندك شعر؟ اي نعم، عندي شعر، اي. تعال شوي بس، تعال تقرب، فدوى لوجهك ولاحترامك، انا كلش خجلانه والله من انا الاخجل. عندك. زين، شنو الشعر الحافظة؟ يقول: هلي وناسي وحزن قلبي وموالي وشعر شعبي، قصايد والعمر كلمة، حبيبي وكيف والتعب منكم. يقول: ما شلتوا للقمر وياي، ما غنيتوا للسكة البعيدة وياي، بديت أكره منايركم ولا أحبكم، عمري راح مذبوح بجناسيكم. عمري راح مذبوح بجناسيكم. الله. الله يسلمك. الله، هاي شنو الابداع؟ الله يسلمك. شنو الابداع؟ الله يسلمك. اتذكر اول مرة من قال اسمي دقات قلبي بكل مكان بجسمي. الله. حلو. اي حلو. عجبك؟ اي نعم، اي والله. بعد قلب اشتعل بلكت يشوفوك، ينشاف الهوى من يصير دخان، صرت للمال اي موضوع عنوان، الكان يحبني لا يمكن ولا كان. الله. لا، شعرك احلى من شعرك. لا، زين. شعرك احلى من، اطلب مني طلب. اقري لي شعر المطوري. المطوري؟ هن ذني كل للمطوري. لا، اكو واحد هذا ايش قد ما اي. هذا مو للمطوري. لا. هذا صايرة بيه غلط السالفه، هذا لمحمد كوثر. اقري. نقراه؟ حافظه وياي شويه، نقراه سوا. لا والله ما حافظه، بس انا اريد أسمع. حكايتين ثلاثة، ما حافظ؟ إيه، لا والله. انا حقرا، واذا انت حافظ انت جاوب. تمام. حلو، تعال شوية نقرا سوا. شاعر شو يقول؟ يقول: بكثر ما حاب باسمك وعشق عيونك، وياك التفت لمن يصيحونك، اكو بقلبك سواد مطوخ عيونك، واكو بنيتي بياض ابيض من سنونك، واكو شامة برقبتك من يرخصونك، تغليك وتغليهم اللي يشرونك، يا مي يا عذب يا ما ادري شلونك، بدي جبتك انطيتك للي يعطشونك، لكن سم بقلبهم من يشرب. الله، صح لسانك. لا، صفقولي، والله صفقولي، يشجعوني. إيه، انا والله مش كل الهلا بيك. الله يسلمك. نورتني. شكرا، نور نورك، نور قلبك. اشوفك. الله يسلمك، احنا نشوفكم سنة جديدة. الف هلا.